ناي من باب لمدي كتاب معولي نختار معول كلت حسابات نعاخا ما يتحسب أزر أبوتها مقماتي عند حندا نقول مشاتن كان ببيل البروجرام حالينا عند حندا خوينو عودقة مدك أسينا مقمات مالتيو 5 ساعات كان ببيل البروجرام حالينا عند حندا خوينو أفتي إن مسح لبوتها مصحف تخننبو إن دل مصحف مقمات مالتيو معناته بتنقح أمرناكو مصحف كان ببيل نحسيناكو بتناتنا بارادايم جن انتاي لنا كم حالينا دخي ممكن ديو ساعات أخيلن ديو تاي ساعات كتركوا يوم أسكتهم تقيلوا بزوج حاسات لو رسنا يمسأنمو كيم بنايد ما نتعرف مالتي اتخلقت حسابك بين اشتان مجماري عند حندا نقول مش كان ببينا عند حندا برنامج أميتنا خوينا نقول العلينا يرد أنا أيرد أنا بزي قدس جن حنت قد بتشا عم ببيلنا نحرقه طعم ولا نطعمنا مالتي ولا خلينا نبينا دلنا مشيت كأكما متئنا حنت جز أنبو أبينا نحرقه بناقة خامة بتحناقة خامة ولا كم زي أنا ونحن أنا حاد ورحي كم أجيرنا خوي ناسي أوش ناسي انتاي نايم باولي مدي يسرت مو كنا نبدا ما عيني تشجريننا نمول السعد عرب من فساويان مصحفتي نحسنا البنا مصحفتي نايفين مصحفتي مستدلو بزي تحت زلوا سأب تحبون نادخل عليهم نازل لهم بوتا دما كنا يصحلكم نخلينا بروح معلتي